غير نظامه ويتغير. أمتى هلا ويتغير. الليل انفقد من فقدوا أعمالهم. لن يحضر طيف للمسمع وحين اللي ويضلهم مساحة من هذا على الناعش طله. صاحوا من هذا على الناعش طله. إلى الهاتف يقيلهم هذا المهدي ناموس شريعة والله حاضر بالفجيعة. هذا المهدي ناموس هذا ناموس شريعة حاضر بالفجيعة. حاضر يا صاحب الزمان وهذا المنهج العصمة ختامه أمس العالم يعيشه. أمس العالم أمس